Salam les biologistes, j'espère que vous allez bien et que vous êtes en bonne santé. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo, une série totalement différente. وراح نهضروا اليوم على la biologie animale. نبداو بلو premier cours اللي هو introduction à la biologie animale. C'est vrai طولت بزاف على بالي، مي هذا وين صحت لي نونجستري لا فيديو ونحط لكم هذا لو كور. الحاجه الاولى اللي لازم نعرفوها سي كو لا بيولوجي انيمال ولا هاد لو موديول راح نقراو فيه دو شابيتر، ان شابيتر يهضر على لومبريولوجي و ان شابيتر يهضر على ليستولوجي انيمال. ليستولوجي راح ديروها بوكو بلوس في التي بي، مي لومبريولوجي راح ديروها في لو كور. وشنو هي لومبريولوجي؟ لومبريولوجي هي علم الأجنة. هي c'est une discipline scientifique qui englobe la description morphologique des transformations de l'œuf fécondé en organisme. حب يقول جميع تحول ولا تطور يبدا من œuf fécondé، من بيضة ملقحة حتى يولي أورغانيزم. هذا التطور نسميوه امبريولوجي ولا علم الأجنة. l'histologie animale هي دراسة الأنسجة تاع الحيوان et la branche de la biologie et de la médecine qui étudie les tissus biologiques. معناتها جميع علم يدرس les tissus biologiques نسقيولو l'histologie animale. bien sûr كما تعودنا دائما في الفيديو ديالي راح نعطي لكم les différents titres اللي راح نقراوهم ولا les chapitres اللي راح نقراوهم في هذا الموديول. راح نبداو une introduction ولا نعرفوا une introduction على l'embryologie. راح نديرو لي غاميت، بيان سور عندنا دو تيب دو غاميت، لي غاميت مال اي لي غاميت فيميل. انsuite نروحو نهضروا على لا فيكونداسيون. ensuite راح نديرو لا سيغمونطاسيون، من بعد نعرفوا شنو هي لا سيغمونطاسيون. ensuite لو ديرنيي شابيتر اللي نقدروا نقسموه اون دو، نقدروا نعتبروه شابيتر كامل، نقدروا نقسموه اون دو كيما حبينا، اللي هو لا غاسترولاسيون ولا نورولاسيون. راح نديروهم عند لي زونفيبيان و لي زوازو ou le devenir des feuillets embryonnaires. Donc ça dépend شحال يشدنا، mais هو généralement فيه la gastrulation عند les amphibiens ou la gastrulation عند les oiseaux، وعندنا la norulation عند les amphibiens، la norulation عند les oiseaux ou le devenir des feuillets embryonnaires عند les amphibiens ou les oiseaux. دونك سا ديبون دوك كيفاش نقسموهم، اذا نديرهم كامل على ضربه، اذا كانوا قصار نديرهم كامل على ضربه، اذا كانوا طوال نشوفوا كيفاش نقسموهم حسب الوقت وشحال ياخذوا لنا. هادو هما لي ديفيرون شابيتر. نورمالمون عندنا 1 2 3 4 5 6 ا 7 هكاك شابيتر، يعني على حسب التقسيم تاعنا كيفاش خديناه. نروحو نبداو بلومبريولوجي. قلنا اللي راح نقراوها في لا بيولوجي انيمال. ليستولوجي راح نديروها في لو تي بي. لو بلان دو كور ولا لو بلان تاع هاد لو بروميير كور كيفاش راح يكون؟ بيان سور برومييرمون راح نديرو دي نوسيون دو باز. دوزيامون نديرو لي ديفيرون تيب تاع لومبريولوجي. ensuite troisièmement راح نشوفو لي غران ليني تاع لو ديفلوبمون اللي يصرا ولا لي كابابل يصرا عند لي زانيمو اون جينيرال بيان سور. وندو دي جينيراليتي تاع لا كلاسيفيكاسيون دو راني انيمال، نديو دي جينيراليتي جوست باش يعاونونا العام الجاي وما نكونوش مبحرين كي نجو راح نقراو لو موديول زولوجي. نبداو بريميرمون بدي نوسيون دو باز. وشنو هي لا نوسيون دو باز الاولى اللي لازم نعرفوها اللي هي لومبريولوجي؟ شنو هي لومبريولوجي هذه؟ هي ليتود de l'ontogénèse, c'est la formation des êtres vivants. L'ontogénèse هي la formation des êtres vivants. جميع تكون تاع كائن حي. تدرسوا هاد لا سيونس، ما نولوش واسمها étude de l'ontogénèse، مي نسقيولها امبريولوجي، علم الأجنة. نروحو نزيدو نطلعو شويه في القراد ونقراو اونتوجينيز. وشنو هو لونتوجينيز؟ لونتوجينيز هدايا هو ديفلوبمون تاع لانديفيدو ملي صرا fécondation حتى يولي œuf حتى يولي état adulte. C'est le développement de l'individu depuis la fécondation de l'œuf jusqu'à l'état adulte. هذه هي l'ontogénèse. كي نجو نقسمو le mot genèse c'est la formation, ontos c'est un être vivant ou les êtres vivants. وشنو هو l'embryon؟ l'embryon هو الجنين. وقتاش نقولوا على œuf يا اخي هي واش تكون؟ هي تكون غاميت مال ولا غاميت فيميل. حبي يقول تكون اوف ولا سبرماتوزويد. نهار تصرا لا فيوزيون هنا تولي عندنا فيكونداسيون، القاح.
ابخي ما يوليش عندنا دو غاميت، ما يوليش عندنا اوف وسبرماتوزويد، مي بصح يولي عندنا زيغوت. لومبريون هذا وشنو هو؟ اي لو بروميير ستاد دو لا غروسيس، هو اول مرحله في الحمل. et les résultats de la fécondation هو ناتج عن عمليه الالقاح. cette rencontre la fécondation هذه وشنو هي la rencontre t'as une gamète mâle et une gamète femelle dans un ensemble de cellules nouveaux les نسقيولهم l'embryon et aussi appelé le zygote. حاب يقول le zygote هو l'embryon. قبل يكونوا gamète mâle و gamète femelle، œuf و spermatozoïde. نهار تصرا fécondation حاب يقول تصرا fusion entre les deux، ما يوليش عندهم ما يوليش اسمهم دي غاميت، مي بلوتو يولي اسمهم زيغوت ولا يولي اسمهم امبريون. هاوليك ان اكزامبل عند لوم، من لو بروميير جور حتى لو 60 ا 90 جور يكون اسمه امبريون، يكون اسمه زيغوت ولا جنين. ابخي يولي اسمه فيتوس. من 90 جور حتى لا فان تاع لا غروسيس، حتى لا فان تاع لا غروسيس نسميوه فيتوس. دوكا نروحو نقراو لي ديفيرون تيب تاع لومبريولوجي. لي ديفيرون تيب تاع لومبريولوجي نبداو باغ اكزومبل نبداو من لومبريولوجي موليكولير. باغ اكزومبل نبداو بلومبريولوجي ديسكريبتيف. لومبريولوجي ديسكريبتيف هي نقراو غير لا مورفولوجي ولا نتبعو غير لا مورفولوجي تاع l'embryon تاعنا ولا تاع زيغوت. Elle est basée sur l'observation morphologie, aussi l'anatomie et l'histologie. معناتها نشوفوا l'anatomie التشريح تاعو ونشوفوا les tissus اللي اكزيستيو في هذاك l'embryon et à partir من هاد les deux، à partir من هاد la morphologie نروحوا ندرسوا l'embryon تاعنا. نسميوها هاد l'étude هذه ولا هاد la science نسقيولها l'embryologie ديسكريبتيف. هذه وصفيه برك توصف لنا كيفاش داير لو فيتوس، توصف لنا كيفاش داير لومبريون. ابخي عندنا لومبريولوجي كومباري. لومبريولوجي كومباري بيقول تعطينا لي سيميليتود، اوجه التشابه والمقارنه بين كل امبريون تاع les différents êtres vivants ولا les différents groupes تاع les animaux. c'est l'étude des analogies، حاب يقول التشابهات ولا les similitudes et les différences وأوجه التشابه ولا أوجه الاختلاف du développement embryonnaire entre les groupes d'animaux، مختلف الحيوانات ولا مختلف الكائنات الحية. نسميوها l'embryologie comparée. حاب يقول مور ما نعرفوا la description تاع un type مثلا ولا un groupe d'animaux précis، دوكا نحوسو كومباريو بين لي ديفيرون جروب دانيمو. حاب يقول ننتقلوا من لومبريولوجي ديسكريبتيف لومبريولوجي كومباري. ابخي نطلعوا في لو ستاد ونولوا نحوسو نعرفوا l'embryologie causale ou expérimentale. Elle s'intéresse aux mécanismes du développement embryonnaire et son effet sur l'être vivant. نحبوا دوكا ندرسوا les différents mécanismes اللي يصراو في لو ديفلوبمون تاع هذاك l'embryon و وشنو هو كيما نقولوا رد الفعل تاع l'être vivant على هاد les différents ولا هاد لو ديفلوبمون en général. Après نروحو نشوفو un autre type تاع l'embryologie اللي هي l'embryologie moléculaire. هنا راح ندخلو بزاف لداخل اللي هو au niveau moléculaire. C'est étudier l'expression des gènes en relation avec leur développement. هادوما اللي يديروا la spécialité génétique fondamentale et appliquée. عندهم un module في L3 واسمه génétique de développement. راح يقرا كيفاش لي جين يتحكموا في مختلف لي ستاد تاع لو ديفلوبمون امبريونير. وشنو هما لي جين اللي يلحقوا يتحكموا في الديفلوبمون امبريونير. هادية ولا هاد لا سيونس ولا هاد لو موديول داخل في لومبريولوجي موليكولير، داخل في علم الأجنة الجزيئي اللي الجزيئات. حاب يقول لا دي ان كيفاش يتحكم في لي ديفيرون ستاد، وقتاش يديكلونشي لو بروميير ستاد، وقتاش يديكلونشي لو دوزيام ستاد، وقتاش يديكلونشي لو تروازيام ستاد. شغل شكون لو موتور اللي يتحكم لنا في هاد العمليه كامل تاع ديفلوبمون تاع لومبريون. نكونوا انتقلنا للستاد واحد اخر كامل تاع لومبريولوجي اللي هو لومبريولوجي موليكولير. قلنا ايتودي ليكسبريسيون دي جين، كيفاش يتكسبريماو وكيفاش يبانوا لي جين،
au niveau تاع كامل لو ديفلوبمون تاع لومبريون ديالنا. قلنا في ال 3 جينيتيك فوندامونتال اي ابليكي ان شاء الله تقراوه وتدخلوا بيان بريسيزامون في لومبريولوجي موليكولير. وعندنا لومبريولوجي باثولوجيك، هذه لا سيونس واش دير لنا تقرا لنا ولا تدرس لنا ماشي لا فورماسيون نورمال تاع لومبريون مي بلوتو نهار تصرى لنا مال فورماسيون، معناتها نهار تصرى لنا تشوهات في لومبريون سي باش نيفيتيو بيان سور التشوهات الخلقيه اللي صراو سواء عند l'animal ou l'être humain. C'est la science qui étudie les malformations ou les anomalies. Les anomalies هما التشوهات الخلقيه اللي يصراو عند كامل les êtres vivants. عندنا bien sûr في الفتره تاع نهار يكون l'embryon يكون مازالو embryon مازالو زيغوت. عندنا les anomalies endogènes. les anomalies endogènes حب يقول الناتجه من داخل الجنين. ولي زانومالي اكزوجين حب يقول العوامل الخارجيه اللي اثروا على الجنين. اكزوجين من برا واندوجين من الداخل. ensuite نروحو نقراو لا بلاس دو ديفلوبمون امبريونير دون لو سيكل فيتال، كيفاش حتى نلحقو نديرو ديفلوبمون امبريونير. قلت لكم باللي الحكايه من تصرى تبدا من تيستيكول او من اوفير تاع ان ادولت. يكون عندنا تيستيكول اللي ينتج لنا لي سبرماتوزويد، ويكون عندنا اوفير اللي ينتج لنا لي غاميت فيميل. داخلهم واش تصرى سبرماتوجينيز. لا سبرماتوجينيز هي عمليه انتاج الحيوانات المنويه، ولوفوجينيز هي عمليه انتاج لي غاميت فيميل ولا البويضه عند الانثى. قلنا لي تيستيكول وهاد العمليه تاع لا سبرماتوجينيز تصرى في لي تيستيكول، والعمليه تاع لوفوجينيز تصرى في لي زوفير اللي هي المبايض والخصيتين. لي زوفير عند لا فيميل والتيستيكول عند لو مال. عندنا لي تيستيكول قلنا ولي زوفير عند لادولت تصرى لهم غاميتوجينيز، عمليه انشاء الامشاج سواء الذكريه ولا الانثويه. قلنا تصرى سبرماتوجينيز واوفوجينيز هي عمليه انتاج الامشاج الانثويه، عمليه انتاج الامشاج الذكريه. هاد سبرماتوجينيز تعطينا سبرماتوسيت. سبرماسيت هما الامشاج الذكريه اللي ماشي ناضجه. سبرماتوسيت تعطينا سبرماتوزويد هما الامشاج الذكريه ولا النطاف اللي تكون ناضجه. ولوفوسيت هما لي زوفوسيت هما الامشاج الانثويه اللي ماشي ناضجه، موراهم تصرى لهم نضج ويولوا عندنا واسمهم لي زوفول اللي هي اوف فيرج اللي تكون امشاج انثويه ولا بويضه غير ملقحه. ابخي تصرى لنا لا فيكونداسيون اللي هو عمليه الاتحاد بين السبرماتوزويد ولوفول، يعطونا زيغوت. هادوما بيان سور يكونوا ان و ان نون تعطينا 2 نون بيقول 2 ان سيلولا 2 ان نزقيو لها زيغوت. هاد زيغوت يصرى لها تطور اللي نسميوه لو ديفلوبمون امبريونير ولا التطور تاع الجنين. يعطينا جنين اللي هو امبريون، ومن بعد لومبريون يتطور سواء ان ديفلوبمون ديريكت سواء ديفلوبمون انديريكت. ديفلوبمون ديريكت حاب يقول يتطور ديريكت يعطينا ادولت كبير مثلا كيما مثلا ان لابان يكون صغير ويكبر يولي كبير. ولا ديفلوبمون انديريكت حاب يقول كيما لي زونفيبيان ولا كيما مثلا الجرانه تكون عندنا امبريون بعد تزيد وبعد تولي لارف تولي اون لارف، بعد هذيك لا لارف تتطور باش تولي لنا جرانه. من بعد بيان سور تولينا ادولت والادولت يعاود نفس السيكل.